شنو احوالك؟ والله الحمد لله نسنوس. ساعة سامي الدريدي نورتني ونورت رمزي هلتال ونورت صفاقس. وفرحان اللي ريتك انت نسنوس والشاب بشير والجماعة الكل والله. محلينا؟ نحبكم عاد. هيا قول شنو تحب تقول لرمزي؟ رمزوس انا جيت من تونس بالدم على خاطر الرجال ونحبه برشا وعمل معايا برشا باهي، وهذه حاجة من الحاجات اللي رجعتهم له. وما نبخلش عليه بحتى شيء، حتى في الكاميرا نمشي له، نحبه برشا رمزي. ولد بابا الله خاطر كيف. وقتها سمسوم؟ عرسه والله قاعد نبني في الدار تو، على قريب ان شاء الله نشوف بالتحليل ونعرف. يا عيسى بعدني يا عيسى، على قريب ان شاء الله. شكون العروس؟ ما زلت ما عنديش، قاعد نبني وعلى قريب نشوف بالتحليل. على قريب باش تشوف؟ كي نبني الدار وامورها واضحة يعني بالتحليل تجي تتبقى برشا فما واحدة منهم. يا عم بوزري نورتني.